بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. النهاردة هنعمل ببيضة وبرتقالة، هنعمل أحلى صينية كيك عشان تدفينا في البرد ده ونولع البوتاجاز يدفي الشقة. مع بعض هنشوف هنعمل ايه. أنا عندي قشرت البرتقالة وقطعتها وهحطها في الخلاط. بسم الله الرحمن الرحيم. انا ضربت البرتقال في الخلاط اهو. احط عليه بقى البيضه. بسم الله الرحمن الرحيم. واحط عليه كوبايه السكر. بسم الله الرحمن الرحيم. كله على بعضه. اهم حاجه ان احنا ضربنا البرتقال كويس. واحط عليه نص كوبايه زيت. بسم الله الرحمن الرحيم. واحط عليهم ظرف الفانيليا. انا هنا عندي كوبايتين دقيق. كوبايتين دقيق. احط عليهم ظرف بيكنج باودر. بسم الله الرحمن الرحيم. ظرف 15 جرام. هقلب البيكنج باودر في الدقيق كده، وبعدين هحط عليه السائل بتاعي، البيض والبرتقال والسكر والزيت، وهقلب كله. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين انا ما عصتش ايدي فيها خالص، بالمضرب اليدوي عملتها. بسم الله الرحمن الرحيم. نحطها في الصينيه مدهونه ومرشوشه دقيق. علشان تبقى احلى انا هحط عليها الفراوله دي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا أنا حطيت عليها الفراولة هدخلها الفرن، ولما تطلع هوريها لكم. شايفين الكيكة طلعت جميلة؟ شايفين طرية قد إيه؟ شايفين؟ بس سخنة طبعا، لما تبرد إن شاء الله أقطعها. شايفين؟ والفراولة فيها سايحة وجميلة إزاي؟ شايفين الفراولة؟ هتبرد ان شاء الله واقطعها واوريها لكم. بالنسبه ازاي تضمني نجاح الكيكه بتاعتك، لما الفرن يسخن ما تدخليش الصينيه على طول، تفتحي باب الفرن الحراره اللي جوه تطلع، وبعدين تحطي الصينيه، وما تفتحيش عليها كتير الا لما تقب خالص وتبتدي وشها يحمر، عشان ما تطلعيش الهواء اللي جواه. هقطعها ان شاء الله واوريها لكم. شايفين انا قطعت الكيكه؟ شايفين جميله ازاي؟ في منتهى الجمال. شايفين؟ وازاي تعرفي الكيكه استوت؟ زي ما قلنا ندخل فيها السكينه، تطلع السكينه نظيفه مش متعصه، تبقى كده الكيكه استوت. وكده يبقى خلصنا الفيديو. يا رب الكيكه بتاعتي تكون عجبتكم. كانت الكيكه عجبتك ما تنسينيش تعملي لي لايك وتشتركي في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصل لك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.